يعني يا بابا لو هنا اختي عملت العمليه هترجع تتكلم تاني؟ انت عرفت منين ان هنا اختك عايزه تعمل عمليه عشان ترجع تتكلم تاني؟ مش انت لسه قايل اهو يا بابا؟ لا، انا ما قلتش حاجه زي كده. همسه، اوعى يكون انت اللي حطيتي حاجه في العصير وعملت كده في اختك. لا يا بابا، انا مستحيل اعمل كده، وبعدين انت شربتني من العصير معاها. اه صح. بقى انت بتشك فيا يا بابا؟ ده هنا اختي حبيبتي، انا ماليش غيرها. حقك عليا يا همسه، ما تزعليش. همسه. نعم يا بابا. هات التليفون اللي انا جايبه لك. ليه يا بابا؟ مش انت جايبهولي عشان انا حفظت القران وسمعته لك؟ اختك هنا هتعمل عمليه ب 200,000 جنيه وانا مش معايا الا 150,000 جنيه، وهاخد منك التليفون علشان ابيعه عشان نكمل العمليه بتاعت اختك. لا يا بابا ماليش دعوه، انت هتبيع تليفون انا ليه؟ عشان نكمل فلوس العمليه بتاعت هنا اختك. لا يا بابا انا مش هديك حاجه، التليفون ده بتاعي انا. همسه، هات التليفون.